عندي مدرسه ومضطر ان انا اروح كل يوم لان انا عندي اعمال سنه كل يوم وعندي دروس كتير قوي، ومضطر ان انا كمان بعد كل ده اروح اذاكر وما عنديش وقت ومضغوط وما عنديش وقت ارفه فيه عن نفسي وحاسس ان انا مش عارف اذاكر. هاي، ازيكم؟ انا ندى، وفيديو النهارده هيكون هنجاوب على كل الاسئله اللي كلنا يعني جايه في بالنا دلوقتي بسبب المدارس، وان احنا مضطرين نروح المدرسه عشان اعمال السنه والكلام ده كله. فطبعا انا زيكم، يعني كلنا كان عندنا المشكله دي في اول السنه، بس دلوقتي بعد بقى ما مشينا في السنه وعرفنا ازاي نمشي الدنيا، فانا دلوقتي بقى هقول لكم انا ازاي بمشي الدنيا وكده، وازاي ننظم وقتنا ونذاكر ونعمل كل اللي ورانا من غير ما نضغط نفسنا، وفي نفس الوقت نروح المدرسه لان اعمال السنه رجعت تاني وكل الكلام ده. فمن غير ما اطول عليكم يلا بينا نبدا. اول حاجه واهم حاجه، وان انا هخليها في اول الفيديو لان هي فعلا اهم حاجه، هي ان انت تستعين بربنا في كل حاجه. لازم ان انت تكون قريب من ربنا، تكون ملتزم في صلاتك، يكون عندك ورد يومي من القران حتى لو صفحه او صفحتين، بجد والله العظيم الموضوع هيفرق معاك جدا. اهم حاجه بس ان انت تستعين بربنا في كل حاجه، لان هو كده كده هو اللي هيوفقك، محدش هيوفقك غير ربنا. فانت ما ينفعش تروح تنظم وقتك وتعمل جداول وكذا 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 وانت مش مع ربنا او انت مش قريب من ربنا، لان كل اللي انت بتعمله ده هيكون على الفاضي. وفي حين برضو ان انت هجرت ربنا، هجرت القران، ما بتصليش، مش قريب من ربنا، يعني ربنا قال ومن اعرض عن ذكري فان له معيشه ضنكا. ضنكا دي يعني حاجه وحشه قوي. انت عايز تكون تنظم وقتك، تكون نفسيتك كويسه، ما تكونش مضغوط، يبقى اهم حاجه تكون قريب من ربنا. اهم حاجه بقى واللي انا اكتشفت ان هي فعلا مهمه جدا بعد فتره، هي حاجه بديهيه بس هي فعلا النوم بدري يا جماعه. ما ينفعش ان انا يكون عندي مدرسه بكره الصبح وانا مش نايم كويس وهطبق، او مش او هصحى متاخر او الكلام ده كله، لان والله العظيم يومك كله باظ حرفيا. فاهم حاجه ان احنا الفتره دي اصلا عايزين تركيز، عايزين طاقه، وعايزين قدره على الحركه وعلى الشغل وعلى المجهود. فاهم حاجه انت تكون نايم كويس، فما تخليش مذاكرتك او الحياه عامه تيجي على نومك، ان انا مثلا هقعد اذاكر لوقت متاخر، طب ما انا عندي مدرسه بكره الصبح بدري، يبقى انا كده يعني بتعب نفسي على الفاضي. فخصص ميعاد معين تنام فيه بدري وتصحى على ميعاد المدرسه، واي حاجه بعد كده بقى حاول يعني لو وراك اي حاجه تخلصها قبل ميعاد النوم ده، وهنعرف بقى من الخطوات الجايه ازاي نعمل كده. الحاجه اللي بعد كده هي ان انت لما تروح المدرسه حاول تستغل المدرسه، حاول انت عندك مدرسين بيشرحوا لك، فاكيد معظم المدرسين بيشرحوا، ومفيش حاجه اسمها ان المدرس يدخل وما يشرحش، بس عامه لو المدرس اللي عندك دخل وشرح فهو انت لازم تستفاد من اللي هو بيقوله. حاول ان انت تستغل الموضوع ده كمراجعه، كان انت تفهم منه الحاجه. مثلا ممكن يكون معلومه بسيطه اتقالت في الدرس انت ما فهمتهاش وعديتها عادي، يعني ممكن تكون تفهمها من المدرس اللي في المدرسه. حاول تستفاد من المدرس اللي موجود قدامك لان ده اصلا وقتك، فحاول ان انت يعني انت رايح المدرسه تضيع وقت؟ لا، ضيعه في حاجه مهمه، ان انت تستفاد من المدرس اللي بيشرح لك. الحاجه اللي بعد كده برضو في استغلال وقت المدرسه انا شخصيا بعملها، وهي ان انت تاخد معاك مثلا اي ماده تانية تذاكرها في المدرسه. يعني مثلا انت عندك درس مثلا بعد المدرسه لماده فلانيه، هات الكتاب بتاع الماده دي معاك عشان تذاكر في المدرسه. ودي بجد بتساعدني جدا في ان انا زي ما قلت لكم، لو انا مثلا امبارح نمت بدري او ميعاد نومي جه وما قدرتش اخلص حاجه ورايا، باخدها معايا المدرسه واخلصها. واكيد يعني بيبقى عندنا حصص فاضيه، اي حاجه نقدر ان احنا نعمل فيها اللي احنا عايزينه. برضو لازم لما تخرج رايح المدرسه ان انت تكون فاطر كويس، تشرب ميه كتير، لان الحاجات دي هتساعدك على التركيز وهتساعدك ان قدرتك في بذل المجهود وان انت تبذل طاقه. انت عندك طاقه، فانت طالع رايح المدرسه عندك يعني عندك طاقه ان انت تذاكر، ان انت تسمع المدرسين، ان انت يعني تعيش حياتك بشكل عام. لكن ما ينفعش انت تخرج من البيت اصلا وانت مش فاطر، لان دي لوحدها مصيبه يعني في صحتك عامه. ثانيا مش هتعرف تركز طول اليوم، وهتفضل يعني ايه نص اليوم كده على ما تستوعب ان انا صحيت اصلا. حاجه برضو عايزه اقولها في لو انت مثلا عندك حاجه متراكمه او مثلا زي ما قلنا ميعاد نومك جه وما قدرتش ان انت تكمل المذاكره اللي عليك، او جيت من الدرس تعبان مش قادر تذاكر، حاول ان انت تصحى بدري قبل ميعاد المدرسه، يعني مثلا ممكن بعد الفجر، ودي حاجه جميله جدا ان انت هتستفاد ان انت هتصحى تصلي الفجر في ميعاده، وان انت كمان تقعد تذاكر، لان بجد بجد مذاكره الفجر دي حلوه جدا. ما بقولكوش اعملوها كل يوم لان هي بصراحه صعبه، انا جربت اعملها. هي الواحد يقدر يعملها يوم اتنين تلاته المهم، بس مش هيقدر يعملها كل يوم، فعادي ممكن يوم ويوم في الايام اللي انت عندك فيها مذاكره. انا بعملها في الايام ان انا مثلا عندي حاجات فيها متراكمه، او حابه ان انا اذاكر اكتر، حابه ان انا اراجع على حاجه معينه كده. فدي بجد بتفرق جدا، وفعلا يعني ذهنك بيكون صافي ساعتها، اللي هو انا مش بفكر في اي حاجه، مفيش حد هيكلمني، مفيش اي حاجه بتحصل غير ان انا مركز في المذاكره. الحاجه اللي بعد كده وهي التليفون. التليفون يا جماعه مصيبه كبيره جدا. انا ما بقولكوش ان انا ما بمسكش تليفوني وان انا ساعات بتسحل قدامه بالساعات من غير ما احس بالوقت اللي ضاع اصلا، فهي دي في حد ذاتها المشكله، ان احنا لما بنمسكه ونتسحل قدامه بقى السحله اللي كلنا عارفينها دي، حرفيا ما بنعرفش نقوم من عليه.
كل الحاجات اللي ورانا انسى بقى مش هيحصل. فاصلا هو ذات نفسه يعني مش بس ان هو كمان بيسحلك، لا انت كمان لو مثلا قررت بعد ما تسيبه ان انت تقوم تعمل حاجه هتلاقي نفسك مكسل ومش طايق الحاجه دي، واصلا ما عندكش طاقه تعملها، ويلا بقى شد اللحاف ونام. فحاول ان انت تتحكم في مسكك للتليفون. ما بقولكش ما تمسكوش، كلنا بنمسكه وكلنا بنحب نقعد عليه وكلنا بنحبه. فحاول ان انت لما تمسكه يكون انت مخلص اللي وراك، او تكون انت محدد وقت معين انا همسك فيه الموبايل وبعد كده هقوم اعمل الحاجه اللي انا عاوزها. محدد حاجه هتشوفها، وحاول انها تكون حاجات مفيده بجد. اليوتيوب والانترنت مليان حاجات مفيده نقدر نشوفها، وفي نفس الوقت تكون حاجات ترفيهيه ولذيذه برده. ما بقولكوش ما تعملوش كده يعني. برده بالنسبه لعدد الدروس اللي انت بتاخدها، بشوف ناس بتاخد في الماده الواحده درس واتنين. ليه يا جماعه؟ انت خد درس في المواد اللي انت محتاجها، بس المواد اللي انت مش كويس فيها. او لو انت عايز تاخد يا سيدي دروس في كل المواد مفيش اي مشكله، بس مثلا ما تجيش في ماده تاخد لي درسين. يعني انت اصلا هتجيب وقت منين اولا؟ ثانيا هتجيب مجهود من ان انت تذاكر للمدرس ده وتذاكر للمدرس ده. ده غير ان انت هتتشت، المدرس ده بيشرح بطريقه والمدرس ده بيشرح بطريقه تانية، بالذات لو الماده دي علميه او فيها مثلا حل وحاجات كده. فاللي هو لا، حرفيا مفيش مدرس بيشرح بطريقه التاني. ده غير انها هتضيع وقتك على الفاضي، وبجد بجد هتبقى حاسس ان انت مضغوط اصلا، لان انت اللي ضاغط نفسك بنفسك، انت اللي بتاخد في الماده درس واتنين. حاجه برضو مهمه جدا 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 وانا بتكلم عنها دايما، وهي حرفيا بتفرق قوي في الاسبوع بتاع الواحد، هي ان انت يكون عندك على الاقل كل اسبوع يوم فاضي. انا شخصيا باخده اللي هو يوم الجمعه، ده يوم فري حرفيا، ما عنديش فيه اي دروس، ما فيش مدرسه طبعا، وبفضل قاعده بقى يعني ايه بدلع نفسي كده من الاخر. يعني المهم ان انت ترتاح وتطلع كل الطاقه السلبيه اللي كانت في الاسبوع، سواء ضغط سواء مذاكره سواء كده. فيوم كده يكون فري ما فيهوش مذاكره برضو. حاول يعني عادي ان احنا ناخد يوم بريك ما تذاكرش فيه خالص، ما فيش اي مشكله. اعمل حاجه بتحبها، اخرج مع اصحابك، شوف فيلم، اي حاجه، المهم ان انت تفصل كده. حاجه برضو مهمه جدا، وهي ان انت لما تيجي تذاكر او كده حاول ترتب اولوياتك والحاجات اللي انت عايز تعملها، عشان في حاجات ممكن تستبعدها او حاجات انت مش محتاج تعملها دلوقتي. فده هيساعدك ان انت ما تكونش مضغوط وان انت تنظم مذاكرتك ودراستك. فده طبعا هيساعدك ان انت ما تكونش مضغوط. واحنا هدفنا من الفيديو ده كله هو احنا نقلل الضغط، مش اننا ما نذاكرش او اننا يعني اكيد كلنا لازم نذاكر، بس اهم حاجه ان احنا نكون بنذاكر وعاملين اللي علينا بس مش مضغوطين او كارهين المذاكره. حاجه اخيره بقى حابه اقولها، ان احنا اكيد بنضغط، اكيد بيجي علينا وقت بنكون مثلا مش قادرين نفتح كتاب، مش قادرين نذاكر، حاسين ان احنا انا جبت اخري، وعادي. الفكره كلها ان احنا مثلا في اول السنه بنكون بقى لسه عندنا طاقه وحماس وكده، بس احنا دلوقتي تقريبا يعني اللي بيشوف الفيديو ده دلوقتي احنا ممكن نكون على نهايات السنه كده بنفنش. فعادي كل حاجه بتعدي، وان شاء الله ان شاء الله يعني ربنا هيوفقنا وهيكتب لنا كل خير. الحاجه التانية اللي عايزه اقولها برضو هي ان انت ما تضيعش وقت. يعني انت الوقت ده هو اكبر حاجه عندنا في حياتنا دلوقتي، احنا المراهقين بالذات. يعني حد في سن دلوقتي مثلا من سن 12 لحد 20 حاجه و20 كمان، انت اكتر حاجه عندك دلوقتي هي الوقت. انت ما عندكش اكتر من الوقت تقريبا. انت مثلا لما تدخل جامعه، يعني مثلا حتى بعد الجامعه انت مش هيكون عندك وقت. اسال اي حد في جامعه هيقولك انا ما عنديش وقت حرفيا، وما تعرفش الوقت بيروح فين اصلا. فاحنا في السن اللي احنا فيه ده احنا اكتر ناس عندنا وقت. هو الكنز الوحيد اللي احنا نملكه، او الحاجه الوحيده اللي احنا نملكها دلوقتي هي وقتنا. فنحاول ان احنا نستغلها صح، ما نضيعهاش، لان هنرجع نندم بعد كده. وخد مبدأ كده في حياتك، ان الساعه مش اليوم، الساعه اللي هتروح من حياتك مش هترجع تاني. فحاول ان انت تستغلها احسن استغلال. وبس كده، اتمنى لي واتمنى لكم كلكم التوفيق يا رب. وبس كده، يا رب الفيديو يكون عجبكم. لو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. وبس كده، باي.